عاش طفولة صعبة ومشردة. كان يعشق الرسم، لكن تم رفض قبوله في كلية الفنون الجميلة. تطوع في الجيش الألماني ونال وسام الشجاعة، فكانت بداية طريقه إلى السلطة. غير لون الكرة الأرضية من اللون الأخضر إلى اللون الدموي القاني. كان مسكونا بالعظمة ويحلم بالسيطرة على العالم، فاحتل 11 دولة. رأى في اليهود الخيانة وأنه يجب التخلص منهم، فقتل 6 ملايين يهودي. تميز بكاريزما قوية وبخطب تلهب الجماهير وتملك عقولهم، فصنف من ضمن أكثر 100 شخصية مؤثرة في التاريخ. ومن لا يعرف هذا الطفل البريء؟ إنه أدولف هتلر. لو تم قبوله من قبل مدرسة الفنون الجميلة لما قتل أكثر من 70 مليون شخص في الحرب العالمية الثانية، وغير وجه العالم في القرن العشرين. أدولف هتلر زعيم اليمين المتطرف. انتقل هتلر عام 1913 من فيينا إلى ميونخ بعدما رفضته كلية الفنون الجميلة لمرتين في النمسا، وكان يحلم أن يكون رساما. بعدها بعام واحد اندلعت الحرب العالمية الأولى، فوجد هتلر فيها فرصة مناسبة للانضمام للجيش الألماني، فنال وسام الشجاعة. أصيب هتلر بالغاز السام ونقل إلى المستشفى، حيث كان يستمع إلى الأخبار، فسمعت أذناه خبرا لم يكن في الحسبان: لقد استسلمت ألمانيا وخسرت الحرب. وعندها وقعت ألمانيا معاهدة فرساي التي ألزمتها بالاعتراف بمسؤولية الحرب، ويترتب على ألمانيا تعويض الأطراف المتضررة بدفع تعويضات مالية كبيرة لدول الحلفاء، وسحب سلاح الجو الألماني، وتخفيض عدد الجيش. هنا بدأت الأحزاب السياسية بالانتشار في ألمانيا، وأعلنت عن رفضها للاستسلام، اضطر الحكومة الألمانية لزرع جواسيس في الأحزاب السياسية، وكان هتلر واحدا من هؤلاء الجواسيس. وهنا كانت بداية الطريق إلى السلطة، وخلال عمله بالتجسس في أحد البارات على حزب العمال النازي، أعجب أدولف هتلر بخطاب الحزب النازي الذي وضع لوم الهزيمة على اليهود ليترك الجيش والتجسس وينضم إلى الحزب النازي في اليوم التالي. تفرغ للعمل السياسي وتحول إلى مخاطب وعنصر هام في الحزب النازي، وغير اسم الحزب إلى حزب العمال الاشتراكي الألماني، فأصبح من أصحاب النفوذ، وانضم إليه الكثير من الضباط الرافضين لاستسلام ألمانيا. وفي عام 1929 عين هتلر رئيسا للحزب النازي، وعرض على الضابط إرنست روم في الجيش الألماني إعطائه السلاح الذي يريد الجيش التخلص منه ليشكل جيشه الخاص قوات العاصفة، وعين روم قائدا عليها. وبعدها انهار الاقتصاد الألماني جراء التعويضات المالية الكبيرة التي قدمتها ألمانيا كتعويض لدول الحلفاء في خسارة الحرب العالمية الأولى. كانت هذه فرصة مناسبة لهتلر للسيطرة على السلطة بعد انقلاب على الحكومة، حيث حرك 3000 من قوات العاصفة إلى شوارع برلين، وواجهتهم الشرطة، فقتل 16 من النازيين و3 من أفراد الشرطة، وتم اعتقال هتلر. حكم عليه بالسجن ل5 سنوات على إثرها، ولكنه خرج بعدها ببضعة أشهر وتوجه إلى صناديق الاقتراع. وعلى الرغم من شعبيته الكبيرة فإنه لم يحصل سوى على 2% من الأصوات. وفي تلك الفترة استمر الاقتصاد الألماني في الانهيار، ومعه ارتفعت أصوات الأحزاب السياسية، وكان أبرزها الشيوعية. وفي عام 1932 قاد هتلر حزب النازية ليصبح بذلك أكبر حزب سياسي في ألمانيا. وبعدها بعام واحد زاد قلق رئيس ألمانيا آنذاك فون هندنبرغ، فعين هتلر مستشارا، وذلك في عام 1933، ففرض هتلر سلطته سريعا وبدأ بفرض الديكتاتورية،
وأصدر قانون التمكين الذي سمح له بتمرير القرارات دون الرجوع إلى البرلمان، ليحل بعدها جميع الأحزاب السياسية ويبقي على الحزب النازي كحزب وحيد في ألمانيا. ولكن هتلر لا زال في حاجة دعم الجيش ليبدأ حرب الانتقام، ومن هنا بدأت الخطوات الأولى للحرب العالمية الثانية. في هذا الفيديو سردنا لكم الجزء الأول من حياة أدولف هتلر الزعيم النازي الأبرز في التاريخ. إذا أردتم الجزء الثاني يجب أن يصل هذا الفيديو إلى 1000 إعجاب. وفي الأخير لا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد.